في عام 1835 ولد ميرزا غلام أحمد في يوم الجمعة الموافق 13 من شهر فبراير. كانت قاديان التي هي محل إقامة ميرزا غلام أحمد تقع على بعد 11 ميلا، أكثر من 17 كيلومترا من أقرب محطة للقطار أو مكتب للتلغراف، إذ كانت قرية صغيرة لا يوجد فيها سوى النزر اليسير من وسائل المعيشة. كان حضرته مغرما بالقراءة والدرس والمطالعة، وميالا للتأمل والتفكر، يكرس جل وقته للعبادة والصلاة ودراسة القرآن الكريم، وكان يقضي في ذلك أوقاتا طويلة في مسجده، يمشي ذهابا وإيابا في تفكير عميق وتأمل شديد. ومنذ عام 1872 بدأ ميرزا غلام أحمد يعرف بين الناس بأنه البطل الذي يدافع عن الإسلام، وبتوجيه من الله تعالى بدأ القيام بمشروع عظيم، ليس فقط للدفاع عن الإسلام ضد الهجمات الفتاكة من كل جانب، ولكن لإبراز عظمة الإسلام وتفوقه على سائر الأديان الأخرى. فأخذ في تأليف كتاب ضخم سماه البراهين الأحمدية على حقية كتاب الله القرآن والنبوة المحمدية، ليوضح فيه عظمة تعاليم الإسلام وفضلها على سائر تعاليم غيره من الأديان. وبعد نشر كتاب البراهين الأحمدية تلقى الكتاب ومؤلفه الثناء العظيم والتقريض الكبير بأحسن ما يكون من علماء المسلمين وقادتهم، ومن الشخصيات الإسلامية البارزة. وفي مارس من عام 1882 تلقى سيدنا أحمد عليه السلام أول إشارة الوحي الإلهي بأن الله تعالى قد اختاره ليكون مجدد القرن الرابع عشر الهجري. وفي ذلك الحين طلب إليه بعض المخلصين من أصحابه أن يؤخذ منهم عهد البيعة، ولكنه لم يوافق على ذلك، وقال إن الله لم يأمره بعد بأخذ البيعة من الناس. وفي فبراير أو مارس من عام 1888 تلقى الأمر من الله تعالى بأخذ البيعة وتأسيس جماعة المؤمنين، فلم يكن هناك بد من طاعة لأمر الله، وقد آثر الانتظار بعض الوقت قبل الإعلان عن هذا الأمر، وذلك لكي يعد للأمر عدته، حرصا منه على ألا يكون في هذه الجماعة إلا العناصر الصالحة التي هي على قدم من الصدق والتقوى. وفي 20 من رجب عام 1306 من الهجرة الموافق 23 من مارس آذار عام 1889 للميلاد جاء اليوم الموعود الذي ولدت فيه الجماعة المباركة التي أراد الله لها أن تحمل مسؤولية بعث الإسلام ونشره في جميع أنحاء العالم. وكان ذلك في حجرة صغيرة في بيت متواضع. لقد أطلق سيدنا أحمد عليه السلام على الخلافة اسم القدرة الثانية، لأن الله تعالى يتجلى بقدرته مرة ثانية من أجل الحفاظ على الدعوة وحمايتها، ويستخلف من بين المؤمنين من يحمل المشعل من بعده. انتخب حضرة مولانا نور الدين بالإجماع خليفة أول للإمام المهدي والمسيح الموعود عليه السلام، وذلك بعد وفاة مؤسس الجماعة في 27 من شهر أيار مايو لعام 1908. قام حضرة الخليفة الأول بالعديد من الإنجازات الهامة في الجماعة الإسلامية الأحمدية. في عهده تمت ترجمة معاني القرآن الكريم للغة الإنجليزية، وقام بإرسال أول بعثة تبشيرية إسلامية إلى إنجلترا. قام الإمام حضرة ميرزا بشير الدين محمود أحمد بتفسير القرآن الكريم،
ونشر معظم هذه التفاسير في 10 مجلدات، وقد ترجمت حتى الآن 6 مجلدات للغة العربية، كما صدرت منه طبعات مختصرة في عدة لغات. سعى حضرته إلى توجيه الجماعة للعمل على ترجمة معاني القرآن الكريم إلى عدة لغات هامة في العالم، حتى يتزود هؤلاء الذين لا يعرفون العربية بحكمة وعظمة هذا الكتاب السماوي. إن هدف الجماعة الإسلامية الأحمدية الرئيسي هو نشر تعاليم الرسول الأعظم وتطبيقها، وقيادة الإنسانية نحو السمو الروحي. لذلك عملت الجماعة على إقامة المساجد، وسعت لأن تكون المساجد مراكز تنويرية للعلوم الروحية والتدريب الديني. وضع حضرته خططا أولية متنوعة مما يشجع على المساهمة والتبرعات، ومنها صندوق التحريك الجديد الذي كان له الفضل الأكبر في إرسال البعثات التبشيرية إلى بلاد بعيدة وتمويلها بالشكل الذي تستطيع فيه تأسيس المساجد والمستشفيات والمدارس. صندوق الوقف الجديد، وهدفه إرسال المعلمين والمبشرين بعد إعدادهم إعدادا روحيا وعلميا إلى مناطق متعددة. رغم مشاغل الخليفة الثاني وحمل المسؤوليات، إلا أنه زار أوروبا مرتين، المرة الأولى في عام 1924 ليشارك في مؤتمر الأديان ويفتتح مسجد بيت الفضل، وكان أول مسجد في لندن. وتحت قيادته انتشرت الجماعة الإسلامية الأحمدية في مختلف بقاع العالم بسرعة فائقة. بقي حضرته في منصب الخلافة حوالي 52 سنة، كانت حافلة بجلائل الأعمال. الخليفة الثالث حضرة الحافظ ميرزا ناصر أحمد رحمه الله. ازدهرت الجماعة الإسلامية الأحمدية في ظل خلافته المباركة بسرعة ملحوظة في نشر الإسلام عبر كثرة الأبنية والمدارس والجامعات والمستشفيات ومراكز التعليم والمساجد وحركة الترجمة ونشر القرآن الكريم. افتتح مسجد ناصر في السويد، ووضع حجر الأساس لجامع البشارة بقرطبة عام 1978، وكان أول مسجد جديد عرفته إسبانيا منذ 500 عام بعد خروج المسلمين وانتهاء حكمهم بالأندلس. قام بعدة مشاريع، منها مشروع نصرة جيهان للنهوض بالشعب الأفريقي تعليميا وطبيا. الخليفة الرابع حضرة ميرزا طاهر أحمد رحمه الله. ما أن شرفه الله بمقام الخلافة سنة 1982 نفخ في نفوس أبناء الجماعة روحا وحماسا شديدين لنشر الدعوة بالحكمة والموعظة الحسنة والقدوة الطيبة، وبإنشاء علاقات شخصية مع الآخرين. لقد منحه الله مواهب عديدة في الخطابة والكتابة، ولقد أثرت كتبه تراث الجماعة الإسلامية الأحمدية. حققت الجماعة الإسلامية الأحمدية في عهده المبارك تطورا على جميع الأصعدة الجغرافية والفكرية والروحية والتاريخية. لقد وسع حضرته جهود التبشير ونشر المطبوعات، فانتشرت الأحمدية في أكثر من 150 بلدا. وفي عهد حضرته المبارك تمت ترجمة ونشر القرآن الكريم كاملا إلى 51 لغة. وفي عام 1983 زار حضرته لمدة 7 أسابيع كلا من سنغافورة، فيجي، أستراليا وسريلانكا وغيرها من جزر المحيط الهادي، حيث وضع حجر الأساس لمسجد بيت الهدى ومركزا للتبليغ في سيدني، أستراليا.